سالو لي زامي، في هاد الفيديو غادي نكملو على الديكيسمون افيكتيف. الفيديو اللي قبل كنا شفنا الديكيسمون افيكتيف دو كريدي باي، في هاد لا فيديو غادي نشوفو الديكيسمون افيكتيف دو لونبران. هنايا كيختلف الامر ما بين الديكيسمون افيكتيف ديال لونبران و ديال كريدي باي، كاين فرق كبير بيناتهم. في الاول الديكيسمون افيكتيف ديال كريدي باي كنا شفنا الديبيت فيه ديبيت بيريود و فان بيريود. بالنسبه للامبرانت لا، ما فيش الديبي والفان، فيه زعما ميثود وحده اللي كنخدموا فيها، ما فيه لا ديبي لا فان. طابلو كيكون بحال هكا كما قدامكم. هنا كيكونوا لي زاني، كنبداو ديما كما قلت لكم الديبي ديال لاني، فان داني، كنبقاو غاديين ام بلس 1 على حساب لي زاني اللي عندنا. نمشيو نكملوا الفيرسمون رياليزي. شنو كنديروا فيه؟ بالنسبه للديكيسمون افيكتيف ديال كريدي باي كنا هنايا كنديروا لا غارانتي بلس روديفونس دو كريدي باي الا كانت ديبي بيريود اكسيتيرا. المهم ما كنا شفناهم، اللي ما شافوش يرجع يشوف الفيديو اللي قبل اللي كنشرح فيه الديكيسمون افيكتيف ديال كريدي باي. هنا غيبان لكم الفرق. هنا كنديروا لوطو فينانسمون بلس الفري دوسي. شنو هو لوطو فينانسمون؟ لوطو فينانسمون ملي كنمشي ناخذ حنا تقولوا لي جاب لوطو فينانسمون ديكيسمون افيكتيف ديال لومبرانت. ملي كنمشي ندير لومبرانت على شي ماتيريال ترونسبور، مثلا نشريه بلومبرانت واحد الفلوس من واحد البورسونتاج، مثلا 80% ولا 90% غادي نخلصها بالكريدي، نمشي نكريديها من لا بنك، وداكشي اللي شا غنخلصو من جيبها، يعني من لوطو فينانسمون. هذا هو يسمى بلوطو فينانسمون. انا كان فينانسي ديك الماتيريال ترونسبور، وواحد البورسنتاج منها كنمشي ندير عليه كريدي، مثلا 80% غنخلصها بالكريدي و20% غنخلصها من جيبي اللي هو اوتو فينانسمون. ديك 20% اللي غنخلصها من جيبي هي اللي كنحط في الفيرسمون رياليزي في الديبي داني، وكنزيد عليها الفري دوسي. هاد الفري دوسي من نجيبهم كيكونوا عندنا دي انفورماسيون في اكزرسيس كيقولوا لي لي فري دوسي ديال لومبرانت هما كذا وكذا، القدر ديالهم كيكون عاطيه ليا في ليكزرسيس. انا غير كناخذ البورسونتاج ديال لوطو فينانسمون، يعني البورسونتاج اللي خلصت انا من جيبي، كنزيد عليه لي فري دوسي. وبالنسبه لي فان داني الا لاحظتوا معايا كتبت لكم لانويتي كالكولي دون لو طابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت. تقولوا لي من نجبر هاد لانويتي هادي اللي كنحط في لي فان داني كاملين. هاد لي زانويتي كنا ديجا حسبناهم في لا كيسيون ديال ملي قال لي دريسي لي طابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت. كنا درنا واحد الطابلو الا بقيتو عاقلين معايا كما شفنا في الفيديو اللي قبل، كنا كنديرو طابلو فيه كابيتال ريستوندو، لي زانتيغي، لامورتيسمون، وكنحسبوا لانويتي. وكما قلت لكم لانويتي هي لامورتيسمون بلس لي زانتيغي، وكنلقاو لانويتي ديالنا بهذوك لي 3 مود دو فينانسمون، سوا انفين، سوا امورتيسمون كونستانت، سوا انويتي كونستانت. هذيك لانويتي اللي كنلقاو كنشدوها كنديروا لها كوبي وكنكوليوها هنايا في الطابلو ديال فيرسمون رياليزي في فان داني. كنكوليو كاع داكشي اللي كنا حسبنا بالنسبه لي زانويتي، كنجيو غير كنكوبيهم كنكوليهم. هاد لي زانويتي راني كتبت لكم هنايا تبقاو عاقلين على كالكولي دون لو طابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت. يعني غير حنايا كنرجعوا للطابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت اللي كنكونوا حسبناه قبل من لا كيسيون ديال ديكيسمون افيكتيف، وكنجيو كنحطوا هاد لي زانويتي ديالنا، نحطوهم نكونوا هنا حطيناهم كاع لي زاني. نمشيو ليكونومي ديال دامورتيسمون دي فري دوسي. هنا الديبي ديال لي زاني ما تكونش عندي كما قلت لكم، كما سبق ليا وقلت لكم ان ليكونومي ديال ما كيكونوش الديبي ديال داني حتى الفا، يعني هنا توجور كتكون 0 0 0 في ليكونومي ديال. نمشيو بالنسبه للفان داني ونشوفوا كيفاش نحسبوا هاد ليكونومي ديال على لي فري دوسي. هنا هاد الكازي هذا بعض المرات كيكون، بعض المرات ما كيكونش، على حساب واش انايا عندي لي فري دوسي، حيت هما في ليكزرسيس وفي لي زانفورماسيون ديال ليكزام يقدر يقول لي هذاك لومبرانت عنده واحد لي فري دوسي، يقدر ما يقولش لي كاع عنده دي فري دوسي. دونك الا قال لي راه كنزيدهم هنا وكنحسب ليهم ليكونومي ديال في الكولون ديال ليكونومي ديال دامورتيسمون دي فري دوسي، سينو ما عنديش هذوك لي فري دوسي، راه لا داعي انني ندير هذا الكولون هذا. نكملوا نشوفوا الا عندي لو كال يكون عندي فيه لي فري دوسي كيفاش نحسب ليهم ليكونومي ديالهم. ناخذ لي فري دوسي
المونطون ديال فري دوسي اللي عندي في لي زانفورماسيون ونقسمو على لا دوغي دامورتيسمون. هاد لا دوغي دامورتيسمون حتى هي كيعطيها لي في ليكزارسيس، انا كنشد غير القواعد وكنطبقهم. كيقول لي مثلا الفري دوسي الى امورتي سور 2 ans سور 3 ans، انا كنشد مثلا الفري دوسي عندي 10 كنقسمو على 3 ans اللي عندي ولا على 2 ans على حسب هو لا دوغي دامورتيسمون اللي عاطيني، وكنضربها في لو تو دياس. علاش لو تو دياس؟ حيت هو انا باغي مني ليكونومي دياس ديال ديك لامورتيسمون ديال فري دوسي. وكنكمل بور لي زاني اللي عندي. الا قال لي هاد لي فري دوسي الى امورتي سور 2 ans، وهنا خرج لي مثلا الى ايغال مثلا خرج لي 10. هنا حسب درت الفري دوسي قسمتهم على لا دوغي دامورتيسمون عندي قال لك مثلا 2 ans، قسمتها على 2 ans وضربتها في لو دياس عطاتني 10. الى عندي لا دوغي دامورتيسمون بوندون 2 ans، يعني هنايا بور لا بروميير اني غادي نحط 10 وعاوتاني بور لا دوزيام اني غادي نحط نفس المونطون 10. مثلا كون قال لي الي امورتي سور 3 ans، غنجي عاوتاني نحسبها عام عامين ها العام الثالث. كون قال لي هاد لي فري دوسي الى امورتي سور 4 ans، نزيد عاوتاني نكمل 4 سنين ديالي. كون قال لي غير عام ندير غير عام، ما نديرش ما غادي ندير لا هاد العام لا هاد العام، ندير غير عام وغادي نكتفي. نمشيو بالنسبه ليكونومي ديال دامورتيسمون دو ماتيريال. هنا كنمشيو نشوفوا هذاك الماتيريال اللي درنا ليه لومبرانت، اللي اصلا درت ليه طابلو ديال الرامبورسمون ديال لومبرانت، وهنا جيت ندير ليه ديكيسمون افيكتيف. مثلا عندي ماتيريال ديال اوتياج ولا ماتيريال دو ترونسبور، كنمشي الطابلو ديال لامورتيسمون وكنقلب على لامورتيسمون ديال داك الماتيريال، وهي اللي كنضربها في لو تو دياس. تقولي لي فين نلقى هاد لي زامورتيسمون؟ لي زامورتيسمون كنكونوا ديجا حسبناهم في لا بروميير كيسيون اللي كيطلبوا منا نحسبوا لي دوطاسيون او زامورتيسمون. كنلقاو لا في ام او داكشي، داك الطابلو الاولاني اللي كنديروا اول ايتاب كنديروا كنكونوا حسبنا لي زامورتيسمون ديالنا ديال دوك لي ماتيريال. دونك انايا غير كناخذ دوك لي زامورتيسمون كنضربهم 30% اللي دوك لي زامورتيسمون اللي متعلقين بداك الماتيريال، ماشي اي امورتيسمون كنمشي ناخذها. مثلا هاد الطابلو متعلق بماتيريال اوتياج، مشينا ندير ليه لامورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور، الا كناخذ الماتيريال لي زامورتيسمون ديال الماتيريال اوتياج هما اللي كنضربهم 30%. هاهي كيما كتبت لكم هنايا امورتيسمون ديال موبيليزاسيون. لامورتيسمون ديال ديك لي موبيليزاسيون مثلا ماتيريال اوتياج، لامورتيسمون ديالها كنضربوها في لو تو دياس. ودرت لكم اونتر بارونتيز طابلو دامورتيسمون بروميير كيسيون، يعني تنمشيو للطابلو ديال بروميير كيسيون اللي كنا حسبناه وحطينا طابلو دامورتيسمون داك الجلوبال اللي كيجمع ليا لي زامورتيسمون ديال سوا لينيير سوا ديغريسيف، وكنلقاو هذوك لي زامورتيسمون من في هذاك الطابلو. كنمشيو نشوفوا دوك الماتيريال اللي انا درت ليه لومبرانت شحال فيه لي زامورتيسمون ديالهم، كنضربهم 30% بالنسبه وكنحطهم هنايا كاع في لي فان داني على حساب شحال عندي انايا من امورتيسمون، كنضربها 30% وكنحطها. ليكونومي ديال لانتيغي كناخذ لانتيغي وكنضربو في الطو دياس. الطو دياس راه كيكون عندي في ليكزارسيس. ودرت لكم عاوتاني اونتر بارونتيز طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت. هنايا لي زانتيغي فين غتلقاوهم؟ لي زانتيغي كنا ديجا حسبناهم في الطابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت، فداك الطابلو اللي فيه كابيتال ريستوندو لامورتيسمون لانتيغي لانويتي. هذيك لانتيغي راه ديجا حنا حاسبينها، دونك هذيك لانتيغي اللي حسبتها في السؤال اللي قبل غنضربها ب 30% ونحطها عاوتاني في كاع لي زاني اللي عندي في لي زانتيغي نضربهم 30% ونحطهم. بالنسبه للديكيسمون افيكتيف نفس القاعده، كناخذوا فيرسمون رياليزي كنقسموا ليكونومي دياس، كنقسموا ليكونومي دياس دامورتيسمون دو ماتيريال، كنقسموا ليكونومي دياس دانتيغي. درت لكم 1 - 2 - 3 - 4 كيعطيني الديكيسمون افيكتيف ديال كل شيء ديال كاع الطابلو اللي عندنا. ان شاء الله في اوتر فيديو غادي ندير لكم اون اكزرسيس باش تشوفوا كيفاش كنحسبوا هادشي، كيفاش كناخذوا كل حاجه من اين طابلو. مثلا هذه فين كنلقاوها فيها زانفورماسيون، هذه كنرجعوا لبروميير كيسيون، هذه كنمشيو
الكيسيون اللي قبل من ديكيسمون افيكتيف كنمشيو للغامبورسمون دي زامبرانت باش ما تدوخوش في هادشي. غنديرو ان شاء الله نكملوا على لي زيكزام اللي كنا حسبنا وغادي تشوفوا كل حاجه ملي كنجبدوها. وبحال هكا غادي نكونوا سالينا الديكيسمون افيكتيف ديال لامبرانت. وهذا هو الطابلو اللي كيكون عندي وهادو هما لي غولاسيون اللي خاصكم تحفظوا. بور لانستون خاصكم هاد لي زانفورماسيون غير تحفظوهم حيتاش انا بعدا كيبان لي راه غير خاصكم تطبقوهم وصافي، ما كيطلبوش زعما شي تفكير اولا شي حاجه بحال لو شوا دانفيستيسمون. كتشوفوا الطابلو كتشوفوا لي زاني كتشوفوا بزاف ديال لي زاسيوس. اما بالنسبه لشوا دو فينانسمون راه سهل من شوا دانفيستيسمون، يشفي انكم غير تاخذوا دوك لي زانفورماسيون وتطبقوهم ولا دوك لي غولاسيون تطبقوهم، يعني ماشي شي حاجه ولا شي تفكير. وشوا دو فينانسمون كديروه غير في 30 مينوت دغيا كتجاوبوا عليه. دونك خاصكم تكونوا حافظين هاد القواعد ديال الديكيسمون افيكتيف ديال لامبرانت. وكما سبق لي شرحت لكم الفيديو اللي قبل الديكيسمون افيكتيف دو كريدي باي دابا نخلي لكم لو لين الفوق اولا هنايا ولا في الديسكريبسيون وترجعوا ليه وتشوفوا حتى هما تحفظوا القواعد ومن بعد نشوفوا لي زيكزارسيس.